التمرين الثالث عطانا التحضير ديال واحد المحلول وطلبوا منا اننا نجبدوا التركيز ديال شنو هو بعدا هذا المحلول. هو اي محلول كما كان هو مذاب ومذيب. المذاب في هذه الحاله وهو ثنائي كبريتات النحاس اللي هو سي اس 4 5 اش دوزو. ثنائي كبريتات النحاس المميز لحقاش عندنا 5 اش دوزو. الا كان غير مميز راه غتكون لها سي اس 4 فقط. الكتله ديال هذا المذاب هي 5.15 غرام. غادي نديرو في 500 ملل ديال الماء باش نحصلوا على واحد المحلول اللي عنده هذا الحجم والتركيز ديالو ما معروفش. واللي طلبوا منا هو اننا نحددوا التركيز ديال هذا المحلول. في المبدا انحفاض الماده اللي قريته في الجدول المشترك، حسب هذا المبدا ديال انحفاض الماده شنو كيقول بلي ان كميه الماده ديال هذا المذاب هذا راه غادي تبقى نفسها سواء في الحاله الصلبه سواء في الحاله السائله. لحقاش الا ذوبنا جبنا مثلا هذا سي سكر درنا له الاذابه هنا، راه كميه الماده ديالو هنا غتبقى نفسها ما غاديش تزاد ولا تنقص. اللي غادي تزاد ولا غادي تنقص هنا هو الحجم ديال المذيب. لحقاش غادي يتزاد هنا كميه الماده ديال المذيب. اما المذاب راه ثابت فيكس. اذا ان اللي هي كميه الماده كتساوي ان على ان. من هنا الا غادي نحسبوا كميه الماده ديالو في الحاله الصلبه كتساوي ان على ان. الا غادي نحسبوا كميه الماده ديالو في الحاله السائله كتساوي سي مضروبه في في. اذا كميه الماده ديالو هنا راه كتساوي كميه الماده ديالو هنا. داكشي علاش درنا ام على ام كتساوي سي مضروبه في في. حنا شنو طالبين منا؟ طالبين منا ان نحددو سي اللي هو التركيز الضمني ديال المحلول. اذا سي من خلال هذه العلاقه غادي نجيبو في لهاد الجهه، يعني غنقسمو على هادشي كامل. فاش غطلع الفوق غتولي واحد على هادي. اذا سي كتساوي ام على ام مضروبه في واحد على في. هنا اذا بغينا نديرو التطبيق عددي ان هذه عندنا 5.15 غرام. ان لا ماس مولار ديال المذاب اللي هو هذا مبعثناش غادي نحسبوها. و في عندنا هي 500 ملل. اذا اول حاجه غنديرو هي نحسبو الكتله النموليه ديال هاد ثنائي كبريتات النحاس الثاني المميز. كاينين شي وحدين فيكم ما خداوش هاد 5 اش دوزو. اذا ما خديناش 5 اش دوزو راه كنهضروا على واحد المذاب اخر. ضروري خصنا ناخذوا هذه 5 اش دوزو لحقاش هاد المذاب اللي خدينا راه مميز. اذا الثنائي كبريتات النحاس هي سي اس 4 5 اش دوزو اللي هي لا ماس مولار ديال سي اي ديال النحاس زائد لا ماس مولار الكتله النموليه ديال الكبريت زائد 4 مضروبه في الكتله النموليه ديال الاكسجين زائد 10 مضروبه في الكتله النموليه ديال الهيدروجين. علاش 10؟ لحقاش 5 في جوج عندنا 10 ديال الهيدروجين زائد 5 في الكتله النموليه ديال الاكسجين. عندنا 5 ديال الاكسجين اللي كاينين عندنا. اذا التطبيق العددي ديال هذيك تساوي 63.5 ديال الكبريت 32 ديال الاكسجين 16 هي مضروبه في 4 ديال الهيدروجين 1 مضروبه في 10 ديال الاكسجين عاوتاني 16 مضروبه في 5 غتخرج لنا هي 249.5 غرام على المول. ضروري الوحده نجيبو. اذا لقينا هاد ام صافي نجيو نديرو فقط التطبيق العددي. ولكن باش نديرو التطبيق العددي خصنا نشوفو الوحدات. هاد السي هادي اللي هو التركيز المولي على الوحده ديالو هي المول بار لتر. اذا باش يكون عندنا هذا المول بار لتر هذه خصها تكون بالغرام. هذا الغرام على المول. هنا غيمشي من الغرام مع الغرام وهنا فيه واحد على اللتر. يعني هاد في هادي خصها تكون باللتر باش يخرج لينا الوحده ديال التركيز بالمول على اللتر. داكشي علاش هنا عندنا الفوليوم 500 ملل غنضربو في 10 أس ناقص 3 باش نحاولو للتر. و ان ها هي معطيه لينا من ناحيه الغرام وهذه هي اللي حسبناها غادي تخرج لنا 0.041 مول على اللتر. وحنا حسبنا التركيز ديال هذا المحلول هذا. في البارتي الثانيه من التمرين شنو طلبوا منا؟ قال لك فقط غادي ناخذ واحد جزء من المحلول. هذا المحلول هذا في 500 ملل غادي ناخذ فقط جزء منه اللي هو عنده واحد الفوليوم في كيساوي 50 ملل. غادي ناخذ فقط 50 ملل من هذا المحلول هذا وغادي نديرو فيه واحد الصفيحه ديال الرصاص دو بلون. يعني هذا المحلول هذا راه عندنا فيه ثنائي كبريتات النحاس. لقد درنا الاذابه ديالو و ديالو وصل يعني. وغادي نديرو نغمرو فيه واحد الصفيحه ديال البلون وغادي نشوفو دوك شنو طلبو منا. السؤال جوج واحد قال لك معادله التفاعل اكسده اختزال. لا بغينا لحقاش هذا المحلول عندنا فيه سي اي
دو بلس وفيه اس او 4 دو موان. وغادي نديرو لو بلون. فاش درنا هاد التفاعل شنو عطاونا كذلك؟ قال لك يعني ما ان عند نهايه التفاعل يتم اختفاء ديال هاد سي اي دو بلس، كيتم الاختفاء ديالو نهائيا باش نرمزوا ليها. قال لك اختفاء اللون الازرق، لحقاش اختفاء اللون الازرق يدل على اختفاء ايونات النحاس الثاني. وتوضع واحد الطبقه من هنا ديال السي اي على الصفيحه هذه. اذا مزدوجات اللي عندنا هو سي اي دو بلس سي اي او بي بي دو بلس لو بلون، بحيث هادو غيمشيو على مع بعضياتهم ايونات النحاس الثاني، ولا غادي يتفاعل مع لو بلون لحقاش هما اللي كاينين عندنا في المتفاعلات. وفي النواتج غادي يعطينا السي اي اللي غادي يتوضع لينا على الصفيحه ديال لو بلون، و بي بي دو بلس اللي غادي يكون ايونات هذاك المحلول. نصف المعادله الالكترونيه ديال المزدوجه الاولى كنكتبوها على هذا الشكل، راه فاش شفناها في التمارين كيفاش درنا سي دو بلس جوج ديال الالكترونات سي اي، و بي بي دو بلس مع بي بي، حيث بي بي لو بلون هو اللي عندنا تما في المتفاعل، يعني هو اللي خصنا نديرو في المتفاعلات. النواتج غادي يعطينا الايون المرافق ليه زائد جوج ديال الالكترونات. هنا راه عندنا توافق بين عدد ديال الالكترونات، يعني فقط ممكن تختزل بهم نحسبوا على المعادله الحاصله سي اي دو بلس زائد بي بي اللي هما المتفاعلات زائد سي اي اللي هو فلز النحاس زائد ايونات الرصاص. السؤال جوج قال لك كتله الرصاص ام المستهلك. هاد الصفيحه هذه ديال الرصاص اللي استعملنا هنا عطاونا تما بان ام ديالها الكتله ديالها كتساوي 23.246 غرام. هذه هي الكتله ديال هاد الصفيحه هذه. السؤال ضروب هو من بعد عند نهايه التفاعل هاد الرصاص هذا ام شحال تستهلك فيه، يعني شحال تستهلك في الرصاص هذا بي بي، شحال تستهلك باش تحول لنا بي بي دو بلس. حسب لي هاد الام هذا. باش نحدو هاد الام هذا شنو غنديرو؟ خصنا نحطو جدول وصفي باش نشوفو عند نهايه التفاعل شنو هي كميه الماده ديال الرصاص على اللي سنخرجو من الكتله. ولكن قبل ما نديرو جدول التقدم غنحدو كميه البدئيه ديال المتفاعلات اللي بالنسبه للرصاص لو بلون. كميه الماده البدئيه ديالو راه باين، كميه الماده ديالو هنا سوليد غنديرو ان كتساوي ان على ان، بحيث هنا ان زيرو ديال البلون كتساوي ان اللي هي الكتله ديالو مقسومه على الماس مولا ديالو. اذا الكتله ديالو هي 23.46 كما عطاونا، والكتله الموليه كتساوي 207.2. اذا حسبنا غتخرج لنا هي 0.112 مول. اذا كميه الماده ديال الرصاص المتفاعل في هذه الحاله هذه هي 0.112 مول. بالنسبه لكميه الماده البدئيه للسي اي دو بلس غنشوفو كيفاش غنديرو له. الا غادي نحسبوها لحقاش هو محلول سائل غادي نديرو سي مضروبه في الفي، ولكن هاد السي هذه راه هي السي ديال سي اي دو بلس، التركيز ديال هاد الايونات هذا مضروب في الحجم ديال المحلول. هاد التركيز ديال هاد الايونات حنا ما عندناش، اللي عندنا هو التركيز ديال ايونات في هذا المحلول. قبل ما نديرو هنا لحقاش هنا راه التركيز ديالو في هذا المحلول كيساوي 500 ملل، ولكن في هذا غنشوفو شحال غادي يساوي. باش نخدم التفاعل اللي طري لينا هو عندنا هنا في الاول سي اي اس او 4 اش 2 غادي يعطينا هو سي اي دو بلس زائد سي او 4 دو موان زائد 5 اش 2. الا درنا جدول التقدم لهذا المتفاعل هذا المعادله عفوا غادي نلقاو هذا هو ان زيرو في الحاله البدئيه، هنا زيرو هنا زيرو، هذا راه هو فيه. في الحاله النهائيه غتكون ان زيرو ناقص اكس، هذا غيكون عنده اكس وهذا غيكون عنده اكس. علاش اكس؟ لحقاش عندهم هادو واحد كاملين عندهم نفس المتفاعل. اذا كان هذا هو المتفاعل الوحيد لحقاش هو بوحدو متفاعل وحيد غنديرو اضافه تما كامل وغتكون تساوي صفر. اذا شنو غنستنتجو بان ان زيرو كتساوي لينا اكس، فاهمين؟ و ان زيرو ديال هاد سي اس او 4 راه فايت محسوبه، لو ممكن نحسبوها عن طريق الام في ام. حنا ما همناش كميه الماده، المهم عندنا حنا هو التركيز ديال هاد سي اي بلس. اذا هاد اكس هذا راه كتمثل هي ان
ديال سي او دو بلس، وهاد ان ديال سي او دو بلس شنو هي سي مضروبه في في، فاهمين؟ وهاد ان هادي شنو كتساوي؟ كتساوي نفس التركيز ديال هذا، فاهمين؟ لحقاش هذا نفس التركيز. الا عقلتو على الدرس ديال المحاليل الالكتروليتيه، التركيز ديال هذا راه كيساوي التركيز ديال هذا كيساوي التركيز ديال هذا. علاش؟ لحقاش عندنا نفس المعاملات، فاهمين؟ والتركيز ديال هذا راه عارفين حنا هو 0.041، اذا هي اللي غادي نعوضو هنا، لحقاش التركيز ديالو كيساوي نفس التركيز ديال ايونات سي او دو بلس. اذا غنديرو 0.041 مضروبه في هاد الحجم اللي غادي نخدمو به هو الحجم ديالنا، لحقاش سي او دو بلس متفاعل في هاد الحاله، في هاد الحجم هذا اللي هو 50 ملل. يعني غنديرو 50 ونضربو في 10 أس ناقص 3، غادي تخرج لنا 2 ونضربوها في 10 أس ناقص 3 مول على اللتر. عفوا ماشي مول على اللتر، فقط المول، لحقاش هو كمية المادة، فاهمين؟ هنا راه التركيز قلنا بحال من خلال هذه المعادلة ضربنا في الحجم اللي هو هذاك الحجم فاش كاين في الوسط ديال التفاعل اللي هو 50 ملل، اللي هي 0.05 اللتر غتخرج لنا 2 في 10 أس ناقص 3. دروك حددنا كمية المادة البدئية ديال كل متفاعل.